درسنا الجديد أيها الأصدقاء، سوف نتعلم كيف نبرمج قائمة منسدبة. لدينا جدول، وهذا الجدول يحتوي على الأسماء: العمود B والعمود C والعمود D والعمود E سوف يكونون مخفيين. نحن فقط لدينا أداة نسجل فيها حرف. أول حرف يسجل ونضغط هذه القائمة المسدلة، يعرض لدينا جميع الأسماء التي تتوافق مع هذا الحرف. لنرى مثلا حرف الجيم متوافق مع الاسم الأول الذي هو موجود بالسطر السادس، والاسم الموجود بالسطر الثامن، والاسم الموجود بالسطر التاسع. هذه الدالات تعالج الموضوع ويعرض لنا هذه الأسماء فقط. أين اختفى سمير؟ لأنه غير متوافق. إذا تم وضع حرف س تم إظهار سمير. إذا تم وضع حرف ج وألف، نلاحظ يوجد برمجة ديناميكية، وهنا يوجد تغييرات. الآن سوف نستعرض. لدينا 4 أعمدة، 4 دالات، 4 أسطر برمجية فيها عدة دالات. نلاحظ العمود الأول يحتوي على 2 من الدالات، وهنا 2 من الدالات، وهنا 3 من الدالات، وهنا 2 من الدالات. أما ما هو موجود وما هو يكتب في هذه الأداة تتبرمج مع جيم واحد. أيضا نحن نستطيع أن نخفي جيم واحد لكي يرى المستخدم فقط هذا الجدول البسيط الذي يحتوي على هذه البرمجة. لنرى الآن كيف تكون البرمجة وكيف نحصل على هذه العلاقات. نحن لدينا في هذا العمود أسماء. نضع الدالة التي هي search التي تقوم بعملية البحث، وتقول ابحث لي عن جيم واحد. ما هو موجود في الجيم واحد ضمن الخلية A9، وأعطيني الرقم 1 للتطابق. عندما وضعنا هذه العلاقة لوحدها، استنتج أن إذا لم يكن موجود هذا الحرف ضمن هذه الخلية تعطي علاقة خطأ. لذلك وضعنا الإف إيرور وقلنا إذا كان يوجد علاقة خطأ أعطيني مسافة فارغة. فإذا نحن عندما وضعنا الجيم نلاحظ هذه الخلايا أعطت أرقام 1 بما معناه أن توافق الشرط. أما العمود الثاني فهو يعالج أنني أريد أن أعرف التطابق أين موجود بأي سطر، ويقول إذا الB9 كانت لا تساوي فارغ أي إنها تساوي 1. إذا نستطيع أن نقول أنها تساوي 1 هنا في هذه الحلقة، لكننا وضعنا أنها لا تساوي الفراغ. وإذا تحقق هذا الشرط أعطيني رقم السطر، راو قوسين صغيرين معناته أعطيني رقم السطر، وبذلك يقول أن الناتج هنا رقم سطره 6 والناتج هنا رقم. أما عندما عندما يكون فراغ فإذا إنها الناتج فراغ. هذا هو العمود الثاني. نحن ب4 أعمدة نحصل على النتيجة التي هي موجودة هنا مربوطة مع الأداة. فإذا نحن لدينا 3 أعمدة مهمة، والنتيجة أيضا موجودة بالعمود الأول. العمود الأول استنتجنا أن الرقم أو المحرف الموجود متوافق وموجود في ضمن هذه الخلايا، والعمود الثاني أعطانا رقم السطر الذي نحن هنا موجود. أما العمود الثالث برمجته تقول أيضا نلغي الإف ونقول اسمين. إنها دالة مهمة وتعطينا الترتيب
تعطينا ترتيب وجود العمود C. إذن فهو يقول هذا العمود C أين هو موجود؟ إذا قال أنه موجود بدون فراغات، فإذا يعطي النتيجة بدون فراغات. هنا نقول اسماعيل العمود C كاملا أعطيني إياه. هنا نستطيع أن نعوض عن هذه الدالة التي تقول راو ناقص 5 رقم 1، وهنا نضع له رقم 2، وهنا رقم 3، رقم 4، فإذا أصبحت العملية مملة. لذلك استعضنا عنها بالدالة التي تقول أين أنا أقف ناقص منه 5، لأننا بدأنا جدولنا بأنقص 5، فإذا هي النتيجة التي هنا سوف تقول أنك تقف في السطر السادس، إذا أنقصنا منه 5 فإذا أنا 1، وبذلك أعطيني من السمايل أول واحد موجود في العمود C. أما هنا يقول أنا موجود في السطر السابع، السطر السابع أنقص منه 5، فإذا يعطيه 2، فإذا هنا السمايل تقول في العمود C أين هو ثاني دالة لا تعطي مسافة بل تعطي رقم 8، فإذا تستدرج رقم 8 وهنا تستدرج رقم 9. إنها من الدالات. توصلنا الآن إلى آخر عمود الذي يقول فيه الإندكس كلمته النهائية، ويقول هنا الإندكس أنني أريد أن أعرف ما هو موجود في العمود A كاملا على حسب ما هو موجود في D9. D9 أو D8 حسب الدالة التي تم سحبها. D9 لا تحتوي على بيانات. لنفترض أن هنا موجود D8. هنا عندما يقول أنا رقم 9، فإذا هو يقول أعطيني ما هو موجود في السطر التاسع. فإذا في هذه الحالة هذا التشابه مثل هذا التشابه، هنا أعطانا أرقام الأسطر التي توافقت، وهنا أعطانا محتويات الخلايا التي توافقت. إن الدالة إندكس if error تقول إذا كانت الخلية فارغة أعطيني فارغ، إذا كان يوجد خطأ برمجي. نحن لا نعالج الإف، نعالج الإندكس بأهميتها. تقول العمود A يحتوي على بيانات، أعطيني من العمود A ما هو مسجل بالD8. D8 يقول أنا في ال9، فإذا يستدرج لنا مباشرة بيانات السطر التاسع، وهنا يستدرج بيانات السطر الثامن، وهنا بيانات. إذا تم وضع حرف س نلاحظ أن هنا مباشرة أعطانا رقم 7، وهنا مباشرة الإندكس أعطانا كلمة 7. وإذا تابعنا العمود الأول يقول أن عملية البحث التي هي موجودة بالسيرش لا تتوافق مع الأول، فقط تتوافق مع الثاني، السطر الثاني. الثالث والرابع لا تتوافق لأنها أصبحت فارغة، فقط الواحد موجودة هنا. وبذلك العمود الثاني نقول أن الواحد ما هو رقم سطره؟ قال 7. ولذلك العمود الثالث نقول ما هو موجود في السي أعطيني السمايل، فإذا يعطينا فقط 7، لا يعطينا شيء أبدا. وبذلك الإندكس أعطانا كلمة سمير فقط، لأنني أريد ما هو يحتويه السطر 7. ما هو موجود هنا يربط مع هذه الدالة. بقي لدينا فقط نشرح كيف هذه الأداة ربطت ما تسجله مع الخلية، وربطت ما تعرضه مع المجال. لنذهب ونرى، نطلب أن ندخل في تصميم الدالة ونرى في خصائص الدالة أن هذه الأداة، عفوا الأداة ليس الدالة، هذه الأداة تم ربط أن ما يسجل فيها يذهب إلى الخلية J1، وهي تعرض ما هو موجود بالE6 لE9، وبذلك حصلنا على ما نحن نطلبه من E6 إلى E9،
وعندما نسجل هنا تذهب إلى جيم 1. تسجيلنا ما نسجله ضروري يذهب إلى جيم 1 لأن الدالات هنا مربوطة مع ما هو يسجل في الجيم 1. برمجة ليست صعبة، ونشكر الجهة التي تم عرضها في اليوتيوب وتم تنسيقها بشكل مناسب كما رأيته أنا وشرحها من قبلي وتغيير عدة أمور فيها. إن المبدأ هو البحث عن ما هو جيد ومفيد للإكسل وإعادة شرحه وإعادة تنسيقه لإعادة نشره في طريقة مناسبة حسب أسلوب كل مبرمج. أرجو أن تكون هذه البرمجية مفيدة لكم وأخذتم منها ما هو مفيد، لأننا نعرض الجديد عندما يكون الموضوع مهم ويستفيد منه قسم كبير من المبرمجين. نلتقي غدا إن شاء الله.